عظما جسيما ناظما جزما بازرا قزما حاضرا جذبا شاهدا كبدا قاتلا كفرا ماهيا بدعا وندعا وفزعا وعزما ثم نشهد أن من هو رونق جدراننا حاذي إيماننا حاضر بداننا عامر جزامنا ناظر مداننا رونق ابراننا سید عباداتنا نظما جزیما و اسما عمیما و نجبا جدینا ادبا کبیرا و امرا جزیما و درا یتیما و حرا قسیما بصدر جزیم سعد على سدرة المنتهى ما أوحى إلى عبده ما أوحى ثم دنا فتدلى ثم دنا فتدلى فتدلى فتجلى فكان قاب قوسين أو أدنى ثم نزل وبزل وجزل وأزك وبزك ونزك وجزك وبزك وفتك اللهم نشهد أنه بالجزام آدرا نظما ظاهرا بدرا ظاهرا بشرا آزما نظما نازما نزكا وبذكا وبذكا وختما وأتما وكيدا اللهم نشهد أنه رسولك عبدك المذنب البائس الفقير المستجير المدير المدير أمرا كبير ثم نشهد أن لا إله له لا شريك له متوحدا لا شريك له موحدا لا شريك له وحيدا لا شريك له وحدا لا شريك له أحدا لا شريك له أحيدا لا شريك له أحدا لا لدن بلا بلد بلا نظم بلا تعب بلا عيب بلا شذر ومذر ومد وجزر وبدر ونذر هنين وبدر وجاد ونظم ثم نشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله الآية سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا حمدا بحمود حمدا بحماد حمدا بحمادة حمدا بعبادة حمدا بإطاعة حمدا بشرافة ونظافة وأمانة وديانة وثقافة وإدامة وإدانة ونعمة ونهاية وولادة ونبوة وفتوة حمدا بمكر حمدا بنذر حمدا بفيت حمدا بكيف حمدا بجدر بنذر حمدا في هجر حمدا في بدر حمدا في فجر حمدا في شجر حمدا في قبر حمدا في نذر حمدا في إذن حمدا في عزم عظيم نزيم
حمدا فی رفق رفیق حمدا فی سعد سعید حمدا فی نظم نظیم حمدا فی یتم یتیم حمدا فی صغر صغیر حمدا من کل حبی و عزی و نزی و ولی و عمیم و نظیم و کریم و مظیم حمد للہ والحمد لمن اولا وآخرا الحمد للہ رب العالمین.